السلام عليكم. ان شاء الله غادي نكملوا على لو كور ديالنا اللي هو جينيراليتي سور لي فونكسيون نيميريك. دونك وصلنا لا بارتي ديال لي فونكسيون ايزويل. كنا درنا الا عقلتو 4 ديال لي فونكسيون ايزويل، انا نحاول نكتبهم هنا باش تعقلوا عليهم. درنا لا فونكسيون f de x est égal à x carré، ودرنا f de x est égal k sur x، ودرنا f de x est égal à x carré plus bx plus c. هادو كاملين درناهم. دابا مشينا لهاد لابارتي هادي اللي هي f de x est égal à x plus b sur c x plus d. دابا هادي اللي خدامين فيها دابا في هاد الحصه هادي. حاولوا تركزوا معايا. عندنا 4 ديال لي فونكسيون ايزويل خصكم تكونوا عاقلين العام. دونك نمشيو لهاد لابارتي اللي كنا درنا اللي غادي نديرو دابا ان شاء الله. كنهضروا على هاد النوع ديال لي فونكسيون كتسمى فونكسيون ايزويل، ولكن السميه ديالها الرئيسيه باش تعقلوا عليها يعني الا كانت عندك بولينوم على بولينوم هادي بروميي دوغري وهادي بروميي دوغري، يعني اللي كتسمى بينوم وهادي بينوم. ملي كيكون هاد النوع هذا كتسمى ليا فونكسيون، عقلوا عليها فاكم، فونكسيون homographique. فونكسيون كوا homographique، السميه ديالها خاصه، انا نحاول ناطرها باش تعقلوا عليها. يعني هاد النوع ديال لي فونكسيون كتسمى فونكسيون homographique. ما قلتش دوغري 2 دوغري 1، يعني تكون اكس هنا و اكس هنا، داكور، تكون ا اكس بلس بي على سي اكس بلس دي، تكون هاد الشكل هذا. عقلوا عليه. فهاد النوع ديال لي فونكسيون حتى هو خصنا ندرسو شحال من سؤال، خصنا ندرسو تقريبا 5 ديال الاسئله. لا بروميير كيسيون غادي يطلبوا مني اش؟ لو دومين دو ديفينيسيون، يعني نقلبوا على دي دو اف دو سيت فونكسيون. الا بغينا الدومين ديفينيسيون دو سيت فونكسيون، هذه كتسمى فونكسيون اون جينيرال راسيونيل. دونك ولينا دابا كنعرفوا بزاف ديال السميات. هذه فونكسيون راسيونيل. علاش راسيون؟ حيت بولينوم على بولينوم. وكتسمى فونكسيون ايزويل حيت كتكتب على هذا الشكل هذا. وكتسمى اون ميم طون كتسمى فونكسيون اوموغرافيك. يعني انت الا سمعتي فونكسيون اوموغرافيك هي الكتابه هذه اللي هي x plus b sur c x plus d. Et donc, ici, dans ma définition, la condition nécessaire pour l'existence de cette fonction, il faut que le dénominateur doit être quoi? Différent de 0. يعني خاص المقام يخالف لي 0. هذا الشيء اللي كنا كنديرو. كنكتبو x appartenant à d de f équivalent إلا عقلتو كنديرو cx plus d est égal à 0. يعني خاص المقام يخالف لي 0. اش كتعني هاد الهضره هادي؟ بأن équivalent à dire que cx اش هنا خاصها تكون ديفيرون دو زيرو، يعني هنا ديفيرون دو موان دي، دونك هنا اكس ديفيرون دو موان دي سور سي. دونك لا فالور انترديت اللي عندي هنا هي موان دي سور سي، داكور. دونك في هذه الحاله كنجيو كنديرو الدومين دو ديفينيسيون اللي هو من موان لانفيني جوسكا موان دي سور سي اوفير حيت فالور انترديت اونيون موان دي سور سي جوسكا بلوس لانفيني. ولا نكتبو هاد الكتابه هادي ار privé de moins d sur c. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون دو سيت فونكسيون. اش كيعني الدومين ديفينيسيون؟ يعني خصني ندير طابلو دو فارياسيون، لا فارياسيون دو سيت فونكسيون غادي نديرها في هذا الدومين هذا. ولا المنحنى ديالي اللي بغيت نرسمو، يعني لا كوب تراساج دو لا كوب دو لا فونكسيون اف خصني نرسم في هاد لابارتي اللي من موان لانفيني جوسكا موان دي سور سي، وخاصو يتقطع المنحنى عاد نبدا من موان دي سور سي جوسكا كوا؟ جوسكا بلوس انفيني. هذا هو المعنى ديال لو دومين ديفينيسيون فاش كنحتاجوه. مزيان. غنمشيو دابا deuxièmement, on a la parité. Parité de quoi? Parité de f. Il y a de la fonction, il y a des fonctions, ou est fonction paire ou bien impair, ou là, kangolo, ni paire ni impair. Et là, cette fonction, kangolo f est ni paire ni impair. يعني داير لا ما فرديه ما زوجيه. تقول لي علاش؟ كار الا بغينا نعرفوا واش بير ولا امبير كنديروا لا فيريفيكاسيون دو دو كونديسيون. الا عقلتو هنا كنكتبوا بور tout x appartenant à d de f il faut que moins x appartenant aussi à d de f. ركزوا معايا مزيان. الا قلتي من موان لانفيني حتى مثلا ل4 ومن 4 حتى بلس انفيني، يعني ما كاينش تماثل نهائيا. خاص تكون من موان لانفيني لموان 4 ومن 4 جوسكا بلس انفيني، هو التماثل. يعني هذا راه واخا كيبان لك انت راه متماثل، راه ما متماثلش. يعني الا قلتي من موان لانفيني جوسكا موان 2 وبديتي عاوتاني من موان 2 جوسكا بلس انفيني، ما كاينش تماثل هنا. حتى كيبان لك كاين تماثل، راه ما كاينش تماثل. علاه؟ حيت مثلا الا خديتي مثلا لو 2
واش لو 2 كاينه في هذا المجال؟ كاين لو 2 هنايا. شنو هو المقابل ديال 2؟ هي موان 2 هاي، ولكن موان 2 راه ما كايناش، يعني راه التماثل ما كاينش. الا بغيتي يكون هذا التماثل خصكم بحال هكذا، من موان لانفيني لموان 2، ومن 2 جوسكا بلوس انفيني، موان لانفيني جوسكا موان 3، ومن 3 جوسكا بلوس انفيني. هذا هو التماثل. دونك هنا ما كايناش لا سيميتري بارابور ا 0 ولا لا سيميتري اون جينيرال راه ما كايناش. دونك لا بروميير كونديسيون ني با فيريفيي. يمكن نكتبوا هنا موان اكس نابارتونون با ا دي دو اف. دونك بلا ما ننتقل للشرط الثاني، الشرط الاول كان ما متحققش، وبالتالي كنقولوا cette condition n'est pas vérifiée، وبالتالي cette fonction est ni paire ni impaire. فاش غيفيدنا السؤال هذا؟ يعني ما غنمشي للتراساج دو لا كورب، ما غتكونش لا سيميتري بارابور على لاكس دي زوردوني، وما غيكونش لا سيميتري بارابور على لوريجين دو روبير. يعني ما كاينش التماثل بالنسبه لاصل المعلم، وما كاينش التماثل بالنسبه للمحور الراسي، حيت لا ما فرديه ما زوجيه. صافي مزيان. دونك هادو دو كيسيون عقلوا عليهم، حيت غادي نمسح الطابلو دابا باش نمشيو لكيسيون نيميرو 3. دونك بالنسبه لا 3 لا تروازيام كيسيون غادي يطلبوا منا بطبيعه الحال لو طابلو دو كوا. ركزوا معايا مزيان. طابلو دو فارياسيون دو اف بطبيعه الحال سور دي دو اف، يعني سور لو دومين دو ديفينيسيون. بغينا جدول التغيرات. جدول التغيرات هنا اللي بغينا نخرجو كاين بليزيور ميثود. المهم لا ميثود اللي خصنا دابا نعرفو نحاولو ندربو عليها اللي هي الميثود ديال الديتيرمينون. شنو هي الميثود ديال الديتيرمينون؟ يعني اون فا كالكولي، عقلوا عافاكم، كالكولون لو ديتيرمينون نقدروا نسميوه دلتا ولا دي او تي. داكا دلتا ديتيرمينون اش غادي ندير هنا؟ تبعوا معايا مزيان. غناخذوا العدد اللي مضروب في اكس في البسط، ها هو في النيميراتور، والعدد اللي هنا ها هي بي بالاشاره ديالو بطبيعه الحال، وهنا غادي ناخذوا سي ولا غناخذوا دي. يعني هاد لي كونديسيون اللي كاينين هنا اللي كناخذوا ا بي سي دي، ها هما درناهم هنا، وكنديروا غاما موان. كيفاش غاما موان؟ بحال هكذا، يعني هذا مضروب في دي موان سي فوا بي، شي كامل ديجا درناه، ا فوا دي موان سي فوا بي، يعني هذا يخرج لك عدد. دابا هاد العدد هذا ما تنتظرش منه هذا عندك كيساوي زيرو. داكا هي كاين هاد الحاله ماشي ما كايناش، ولكن هنا عندنا غالبا كيكونوا يا اما كبر من زيرو اما صغر من زيرو. داكا حيت الا عطات زيرو كتكون لا فونكسيون كونستونت. داكا ما كتكون لا تزايديه لا تناقصيه، ما كتكونش ديكروسون وما كتكونش كروسون. واخا هاد الدلتا هذا عندنا جوج الحالات، راه ركزوا معايا فيكم. عندنا جوج الحالات عفاكم. سي لقينا هاد الدلتا يعني هاد ديتيرمينون لقينا سوبيريور زيرو، سي دلتا لقينا انفيريور زيرو. هنا يمكن لينا نصوبو لو طابلو دو فارياسيون على هاد الشكل هذا. ها ركزوا معايا فيكم. عندنا لو اكس، هنا كنديرو الدومين دو ديفينيسيون. الدومين ها هو، حاولوا تركزوا معايا فيكم، من موان لانفيني جوسكا موان دي سور سي اللي عقلتو عليها درنا قبيله، جوسكا بليس انفيني. عاوتاني هنا موان لانفيني موان دي سور سي جوسكا بليس انفيني. ملي هذا اش كتسمى هذا العدد هذا؟ قيمه ممنوعه، فالور انترديت، هو اللي كنا حيدنا مناش من دومين ديفينيسيون. يعني ملي فالور انترديت كنديرو دابا باش الدومين قلنا من موان لانفيني جوسكا موان دي سور سي اوفير union moins d sur c ouvert jusqu'à quoi? Jusqu'à plus infini. هنا عندنا دو بار يعني فالور انترديت. مزيان. نجيو هنا إلا لقيتي دلتا سوبيريور زيرو يعني هاد الديتيرمينون لقيتو سوبيريور زيرو تكون لا فونكسيون كرواسونت كرواسونت. هذا هو الطابلو دو فارياسيون هكا. وإلا لقيتي دلتا نيجاتيف غتكون ديكرواسونت ديكرواسونت. دونك هذا هو الطابلو دو variation de cette fonction. كاينين جوج، ça dépend de quoi? Ça dépend des déterminants. الديتيرمينون ملي كنجيبوها كناخدو هاد العدد هادو ا و بي و سي و دي، وكنديرو هذا في هذا ناقص هذا في هذا، وكنحسبو طرونكيل. كنشوف ديك العدد اللي خرج لي هنايا يا اما موجب يا اما سالب. خرج لك زيرو غتكون ليا كون بحال هكذا كونستونت كونستونت. يعني الا جيتي في هاد الحاله هنايا مثلا نديرو هادشي باش ما تدوخوش، المهم هاد لو كان ما كيتحطش، حنا نحاولو نديرو سي دلتا ايتيكال زيرو. كيفاش غادي يكون طابل فارياسيون؟ غادي يكون على هاد الشكل هذا. ها يعني عندي الطابلو ركزوا، ها اكس موان لانفيني جوسكا موان دي سور سي جوسكا بلوس انفيني، عندي دو بار ها لا فونكسيون اف.
كاين شكون عندي لا فونكسيون بحال هكا شكون عندي كونستانت بحال هكا يعني ما تزايديه ما تناقصيه تكون على الشكل هذا غالبا ما كيتحطش داكشي ما كيشوفوش التلاميذ كيجيو غريب هاد الجدول واحد ما كيتعاملوش به بزاف يعني ما كنطيحوش في التمارين بزاف هاد النوع هذا كاين هاد النوع هذا اللي هي كروسونت بيان ديكروسونت هذا غير السؤال رقم 3 قلت لكم راه كاينين 5 الاسئله الاول الدومين ديفينيسيون درناه السؤال الثاني لا باريتي سيت فونكسيون توجور ني بير ني امبير دائما غير تشوف هاد النوع اللي كتسمى فونكسيون هوموغرافيك كتسمى ني بير ني امبير اللي لا باريتي لا تروازيام كيسيون اللي هي لو طابلو دو فارياسيون بغيتي دير طابلو خصك تحسب الديترمينون حسبنا الديترمينون كندير لا فالور انترديت ديالنا كنشوف واش كروسونت ولا ديكروسونت دو كروسونت سا ديبون دو دلتا كان بوزيتيف شنو كنديرو كان نيجاتيف شنو كنديرو كاين عادل يعني اسانول كتعطينا بحال هكذا يعني كونستانت ستاسيونير داكا دابا يمكن لينا ننتقلوا للسؤال رقم 4 اللي كيدوي على لا ناتور دو لا كوف دو لا فونكسيون اف دونك بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 اللي هي غادي يدوي لينا على ناتور دو سي دو اف يعني طبيعه المنحنى يعني لانتربريتاسيون جيومتريك يعني شنو خصنا نرسم المنحنى واش عنده شي سميه وكيفاش يمكن لينا نرسموه داكا ما غاديش نرسموه هنا غادي غير نديرو لانتربريتاسيون جيومتريك يعني تاويل هندسي اشنو خاصني نرسم النوع ديال هاد الداله اللي هضرنا عليها دابا الا بغيتي تعرف المنحنى الرسم ديالو عطاوه السميه ديجا العلماء اللي هو كيقولوا سي دو اف est une hyperbole. D'accord? L'hyperbole, اش كيكون عنده؟ كيكون عنده جوج الحوايج، كيكون عنده ان سونتر دو سيمتري، كيكون عنده دو اسامبتوت، ركزوا معايا مزيان، سي اف est une hyperbole، يعني ماشي بارابول هنا، hyperbole اش كنقولوا؟ d'un centre de symétrie، ها هي، d'un centre de symétrie. غنسميه مثلا اي لو كوردوني ركزوا معايا مزيان موان دي سور سي ا سور سي موان دي سور سي ملي غنجيبوها من لا فونكسيون برينسيبال و ا سور سي عندك ا عندك سي كاين كلشي هكا كتعوض وهنا كتقول اي ادمي دو اسامبتوت كياخذ لي جوج المقاربات شنو هما ديكواسيون هاهما نكتبهم المعادلة ديالهم d'équation x est égal moins d sur c et y est égal a sur c. مزيان هذا أفصول وهذا أرطول يعني هذا يكون عندي مستقيم كيفاش داير عمودي وهذا مستقيم أفقي فيما تسمع x كيساوي شي عدد كيكون فيرتيكال y كيساوي شي عدد كيكون أوريزونتال شي خصكم تعقلوا عليه دونك هاد الكتابة هادي هي اللي كتسمى لي لا ناتور دو لا كورب دو لا فونكسيون اف يعني طبيعة المنحنى واخا دابا غادي نمشيو لا ديرنيير كيسيون نيميرو 5 اللي غادي يطلبوا مني هنايا غادي يقولوا لي تراساج يعني بغينا لو غراف داكوغ غراف ديال اش يعني ديال سي دو اف طبيعة الحال الا بغينا هاد الغراف هذا يعني تراساج دو لا كورب دو لا فونكسيون اف sur un repère orthonormé sur un repère orthonormé في معلم متعامد ممنظم شحال من حالة عندي ديال الرسم كاينين جوج ركزوا معايا على حساب طابلو فارياسيون اللي درنا نجيو هنا نحاول ولا نقسمو السبورة على الشكل هذا غندير بعدا لو كا نيميرو 1 ها هو كا نيميرو 1 نطراسيو بشوية الأولاني حاولوا تركزوا معايا فهمتم ها لو إكس ها إيكغيك ها أو شوية التركيز عافاكم وغادي نديرو بطبيعة الحال كا نيميرو 2 اللي هو هاد الشكل التالي ها لو إكس ها إيكغيك ها أو ان روبير اللي هو أورتونورمي حاولوا تركزوا عافاكم مزيان واخا دابا انت رسمتي
لو روبير هذا هو لو روبير اللي كنهضروا عليه. ها لوريجين دو روبير، ها لاكس دي زابسيس لاكس دي زوردوني مزيان. دابا غنمشيو اول حاجه غادي كنمثلو هاد لي دوز اسامبتوت، يعني جوج المقاربات. اش كيتسمى اسامبتوت بالعربيه؟ هو مقارب، يعني المنحنى خاصو يقرب ليا من داك المستقيم، يعني ما يقطعوش، غادي كيقرب ليه. كيفاش؟ حنا غنشوف. اش كتعني اكس ايكال موان دي سور سي؟ كتقلب على الاكس هنا، يقدر يكون هو لو 1 هو لو 2 هو 1 دومي هو موان 1 موان 1 دومي هو موان 3. فهمتوا؟ يعني كاين المهم كاين في لاكس دي زابسيس كتقلب عليه هنايا. مثلا بقينا هنا في هاد الجهه تاعي، ولا نحيدو هذا، بقينا هنا اكس ايكال موان دي سور سي. عندك تشوفوا هاد الموان هادي تحسبوا راه خصو يجي ديما هنايا. لا، راه دي سور سي ما عرفناش واش موجب ولا سالب، راه مجهول. يعني يقدر هاد العدد يكون موجب يقدر يكون سالب، ما عرفناش. ماشي ناقص راه 9 راه كتحسبوا راه سالب. موان 3 سالب، موان اكس الله اعلم حيت الاكس مجهول. هاد الاكس يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب، يعني ماشي هاد الناقص اللي كتحكم. مازال ملي كيكون عدد كتحكم هاد الناقص كيكون سالب. صافي عارفين هاد المساله، وعقلوا عافاكم باش ما تخرمزوش هادشي. نجيو هنايا غنمشيو ل تيكال ا سور سي. فين هي ها كتقلب عليه واش هنا واش هنا واش هنا ولا هنا. نديرو المهم نديرو حاله. هاي بقينا هنا مثلا، هذا هو تيكال ا سور سي. وشحال مستقيم دابا؟ لقينا جوج المستقيمات، هذا عمودي وهذا افقي. فين كيتلاقاو لي؟ كيتلاقاو في هذا لو بوين. ها هو هذا لو بوين اللي كتهضر عليه راه هو اي، هو هذا. ها هو موان دي سور سي ها هي، و ا سور سي ها هي، وتلاقاو لي في هذا لو بوين. ديما الالتقاء ديال دوك لي زاسامبتور كيكون هو اش اللي هو لو سونتر دو سيمتري دائما. يعني هنا كاين بحال شدينا هذا المعلم هذا حولناه لمعلم اخر. شوف هذا المعلم اللي كان هنا بالاسود، شوف كي ولا دابا الازرق. بحال درنا واحد ترانسلاسيون، وكاينه بطبيعه الحال ان فيكتور دو ترانسلاسيون هنايا. حنا لا داعي نكتبو هادشي. الرسم دابا كيفاش غيجي؟ غدير ان طابلو دو كالك فالور عادي، وغيولي لك المنحنى بحال هكذا. مثلا كان نيميرو 1 يقدر يجي لهاد الجهه، يعني غادي كيقرب لنا مستقيم بحال هكذا ويجي بحال هكا. ها يعني ها هو هذا كيتسمى ان سونتر دو سيمتري، يعني خصنا نديرو التماثل. ولكن ماشي بالنسبه لهذا، بالنسبه لهاد اي التماثل فين غيجي؟ ها فين غيجي التماثل؟ لاحظوا دابا هذا المماثل ديالو هو هذا. ماشي تشوف انت كيقطع هذا ما شغلناش. يعني لو طابلو دو كالك فالور هو اللي كيقول لي ملي غادي يدوز هذا، واش يدوز من هنا ولا من اصل المعلم ولا يدوز من هاد الجهه. المهم خصو يكون تماثل بالنسبه لاي. هذا هو السي دو اف اللي كنهضروا عليه، هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون اف. ولكن هاد الحاله امتى؟ الا كانت لا فونكسيون ديكروسونت، يعني في حاله دلتا الا كانت صغيره. شنو هي دلتا؟ ماشي بي او سي ناقص 4 سي، راه هي المحدده اللي كنا درنا قبيله الا عقلتوا عليها، هي الديترمينون. مزيان. غنجيو للثاني، ها هو غنفترضوا لقينا عاوتاني الاخر مثلا هنا، هذا ها هو لقينا عاوتاني مثلا هذا هنايا. هذا اش كيتسمى اسامبتوت هوريزونتال ديكواسيون y تيكال ا سور سي، وهذا كيتسمى اسامبتوت ديكواسيون x تيكال موان دي سور سي. مزيان. فين كيتلاقاو في هذا لو بوين هذا هو اللي كيتسمى اي. فين غيكون دابا المنحنى في نظركم؟ ها هو غادي يكون مثلا هاد الشويه بحال هكذا هنايا، غادي كيقرب لهاد المستقيم، غادي كيقرب لهذا، ما يقيسوش غير كيقرب ليه، ولا يكون لهاد الجهه يعني المماثل ديالو. ها هو يعني هنا هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون اف. كاين تماثل بالنسبه لهاد لو بوين، وهنا كاين تماثل بالنسبه لهاد لو بوين. هادشي امتى كنديرو؟ الا كانت لا فونكسيون كرواسونت يعني في حاله دلتا الا كانت بوزيتيف. عقلوا على هاد الحاله هادي، عقلوا على هاد الحاله هادي. دونك كاينين جوج الحالات، يا اما ترسم بحال هاد النوع هذا، يا اما ترسم بحال هاد النوع. باش تفهم طبيعه الحال هادشي كامل مزيان، غادي نمشيو غادي نديرو ان اكزومبل ان شاء الله دابا باش نحاولوا نفسروا هادشي اللي كتبنا دابا في لوكور. داكوغ ان شاء الله. غادي دابا نديرو ان شاء الله اكزومبل فاش في لا فونكسيون اوموغرافيك. ها هو داكشي اللي قلت لكم قبيله. غنحاول نكتبها حدا هنا باش يبان لكم. ها هي ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي. Alors, شوفوا لي دابا هذه اللي كتسمى لي قلت لكم فونكسيون اوموغرافيك. داكوغ. نجيو هنايا فين هو ا هو الواحد، فين هو بي هو موان 1، فين هو سي هو لو 1، فين هو دي هو لو 1. دونك راه واضحه الامور. شحال من كيسيون خصنا نعرفو هنايا؟ 5 كيسيون. نبداو بلا بروميير كيسيون. Premièrement,
ويطلبوا مني l'ensemble de définition. يعني déterminant D de F. بغينا الدومين ديفينيسيون ديال هاد النوع ديال لي فونكسيون. غنجيو domaine définition x appartenant à D de F équivalent. Le dénominateur doit être différent de 0. المقام خصو يخالف لي 0. كتعني نهضر بان x كيخالف ليا moins 1. Donc moins 1 est une valeur interdite. Donc domaine de définition اللي هو R privé de moins 1. Ou bien نقدر نكتب على الشكل من moins l'infini jusqu'à moins 1 union من moins 1 jusqu'à plus infini. تكتبها sous forme d'intervalle ولا تكتبها على الشكل هذا. يعني un ensemble privé d'un nombre. حيت هاد العدد هو اللي كيخلق لي مشكل حيت moins 1 plus 1 c'est 0 و 0 ميمكنش يكون في المقام. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون ديال سيت فونكسيون. هاكا عقلوا عليه مزيان. نجيو هنا دوزيامون اش كنتهضروا لا باريتي دو لا فونكسيون اف. اش قلنا على هاد النوع ديال لي فونكسيون غير تشوف لا فونكسيون هوموغرافيك على هاد الشكل صافي بلا ما مازال تبقى تفكر بزاف. فونكسيون ni pair ni impair. Donc, ممكن تشوف هنايا f est ni pair ni impair. وقلت لكم علاش car إلا بغيتي تشرح pour tout x appartenant à R privé de moins 1 moins x n'appartenant pas à l'intervalle R privé de moins 1. يعني هنا ما كاينش تماثل من موان لافين جوسكا موان 1 ومن موان 1 جوسكا بلس لافيني. نتوما كيبان لكم تماثل راه ماشي تماثل. راه قلت لكم خاص تكون موان لافيني موان 1 ومن 1 جوسكا بلس لافيني. يعني 3 ناقص 1 فين هو المماثل ديالو؟ خاص يكون هنا ما يكونش داخل عندي هنايا. داكا ما كايناش لا سيميتري هنايا. دونك لا كونديسيون لا بروميير كونديسيون ني با فيريفيي سيتادير كو سيت فونكسيون اي ني بير ني امبير. يعني مادام ما فرديه ما زوجيه. واخا غنمشيو للكيسيون نيميرو 3. غنهضروا دابا على لو طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون بطبيعة الحال دو اف سور دي دو اف. يعني هذا الدومين دو ديفينيسيون. اش قلت لكم بغينا نديرو طابلو دو فارياسيون كنحسبوا بحال اسم المحدده كالكيلون. عقلوا عفاكم كالكيلون دلتا. شنو هي دلتا؟ راه وريتكم كيفاش. غناخذ العدد نضرب في شحال هنا هو الواحد والعدد هنا اللي بوحدو ها هو موان 1 والعدد اللي في اكس هنا لتحت هو الواحد والعدد اللي هو دي هو الواحد. هما خدينا عدد واحد واحد ناقص واحد واحد ها هما وغنديرو كاما موان. يعني واحد في واحد ها هي ناقص هاد الموا هادي ها هي واحد في ناقص واحد. واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد مع ناقص هي زائد واحد اللي هي جوج. يعني النومبر دو سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. يعني العدد اثنان راه موجب قطعا. ملي موجب صافي غتكون لا فونكسيون كرواسون. كنخرج هذا سالب تكون ديكرواسون. خرج زيرو غتكون كونستانت. داكوغ يعني ستاسيونير. نجيو هنا طابلو على الشكل التالي. ها هو ركزوا معايا. ها لا فونكسيون اف. اش غادي نديرو دابا؟ غادي نمشيو نديرو الدومين دو ديفينيسيون. ها الدومين موان لانفيني تالاش ها هو موان لانفيني جوسكا كوا جوسكا موان 1 ومن موان 1 جوسكا كوا جوسكا بلس لانفيني وموان 1 فالور انترديت هي خارجه في المجال. ملي خارجه غادي نديرو دو بار يعني قيمه ممنوعه. كي لقيتي هذا بوزيتيف يعني تكون لا فونكسيون كرواسونت وتكون هنا كرواسونت مباشره بلا ما تحسب لا لو طو دو فارياسيون ولا حتى شي حاجه. الا حسبتي ديتيرمينون خرج بوزيتيف ها كيفاش كيكون. كان نيجاتيف غتكون ديكروسون. كان زيرو كونستانت. انا كنعاود ها الدومين ها لا باريتي ها لو طابلو دو فارياسيون. يعني شحال من كيسيون هنا كاينين ثلاثه. بقى لنا الرابع والخامس 4. شنو هو؟ غادي نقلبوا على لا ناتور دو لا كوب دو لا فونكسيون اف. يعني التأويل الهندسي لا انتربريتاسيون جيومتريك. والسؤال الخامس غيقول لنا تراساج. غادي نرسموا شحال نرسموا هاد لا كورف هذا ديال الجدول هذا. يعني خصها تكون كرواسون. خصنا نمشيو نتعلموا نرسموا. دونك دابا غنمسحوا عاوتاني السبوره باش نمشيو نديرو لا كيسيون 4 لا كيسيون 5. Pour la question numéro 4, غادي نهضروا دابا على nature de C2F. يعني طبيعة المنحنى. غيقول لك quelle est la nature de C2F ou bien déterminer la nature de C2F. المهم انت كتسنى
الجواب اللي هو التأويل الهندسي على الشكل التالي. قلت لكم قبيله غير جمله كتعقل عليها اللي كيتبدل. قلنا هاد لا فونكسيون اوموغرافيك المنحنى ديالها سميتو بالعربيه هودلول، وبالفرنسيه كنقولوا ايبربول. غنكتبوا سي دو اف est une hyperbole. والhyperbole شكون عنده جوج الحوايج، ان سونتر دو سيمتري et admet deux asymptotes، يعني جوج ديال المقاربات. est une quoi hyperbole d'un centre bien de centre de symétrie d'un centre بطبيعة الحال de symétrie اللي هو اي. وكنشوفوا شنو قلنا موان دي سور سي و ا سور سي. شنو هي موان دي سور سي؟ هي اللي لقينا في الدومين ديفينيسيون. حنا ما كيهمناش هنا نقلبوا على ا اللي هي واحد، فين هي بي اللي هي موان زا، فين هي سي هي واحد، فين هي دي هي واحد. دابا عوض ليا غنحيدو دابا دي، ها هي فين هي دي هي الان مع الموا هي موان زا. فين هي السي ها هي الواحد، غنحيدوها نديرو واحد، وناقص واحد على واحد هي ناقص واحد. غنجيو دابا هنا ونكتبو موان زا. ا ها هي لو ان، نحيدو ا هي لو ان، سي هي حتى هي ان، و ان ديفيزي بار ان سي ان. دونك كيتسمى هذا هو لو سونتر دو سيمتري. نعاود قلنا هنا كاينه موان دي سور سي و ا سور سي، كنا ديجا درناهم في لو كور. رجعوا شويه لا فيديو غادي يبان لكم داكشي. من موان زا وهنا عندنا موان زا وعندنا ان، هذا لابسيس وهذا لوردوني. دونك اش بقى لينا؟ كنقولوا اي admet deux asymptotes. Deux asymptotes اللي هما d'équation x est égal ها هو moins 1 هذا asymptote vertical et y est égal à 1 هذا كيتسمى asymptote horizontal. y راه horizontal x راه vertical. هادشي راه واضح. ونجينا باش بقى لينا اخر سؤال اللي كيتلفوا فيه التلاميذ بزاف هو الرسم. قال لك ما كنعرفش نرسم. علاش ما كتعرفش ترسم؟ تبع معايا راه غتفهم. نجيو هنايا بغينا تراساج دو سي دو اف بيان لو غراف تراساج دو سي دو اف سور ان روبير اورتو نورمال في معلم متعامل ومنظم. بيان حنا غادي نديرو هنا ها هو. حاولوا غير تبعوا معايا غادي تفهموا التراساج كيفاش داير. ها هو ها اكس ها y. وهنا بطبيعة الحال غادي نديرو ان طابلو دو كيلك فالور باش مندوخوش. ها هو ان طابلو دو كيلك فالور. هنا اكس هنا اف دو اكس. نجيو هنا غنرقمو بشوية. ها لو 1 لو 2 لو 3 لو 4 لو 5 لو 6 7 8 9 et 10. هنا moins 1 moins 2 moins 3 moins 4, moins 5, moins 6, moins 7, moins 9, moins 10, moins 11. Il y en a moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5, moins 6, moins 7, moins 8. Il y en a le 1, le 2, le 3, le 4, le 5, le 6, le 7 et le 8. هذا Y, هذا X, هنا l'origine du repère. مزيان. دابا أول حاجة غادي نديرو قبل ما نديرو هاد لو طابلو هذا كنرسم لو روبير ديالي مزيان، وكنمشي كنقلب على هذاك لو سونتر دو سيمتري اللي هضرنا عليه. ولا نمشيو لي زاسامبتوت هما الاولين. من الافضل نديرو لي زاسامبتوت. اكس ايكال موان 1. فين هي اكس؟ هاي. فين هي الموان 1؟ ها الموان 1 فين كاينه؟ هادي هي الموان 1. ونرسم هذا هو لاسامبتوت ها هو فيرتيكال. غنجي هنا ونكتب عليه اكس ايكال موان 1 ها واحد. وغنمشيو ل y est égal à 1. فين هي y؟ ها y. فين هي 1؟ ها 1. ها لاسامبتوت هذا هو y est égal à 1. مزيان. دونك فين تلاقاو ليا؟ تلاقاو في هاد لو بوان. ها هو. هادشي منين جبت هادشي دابا انايا؟ ها هو كلشي عندي. ما عندك فاش غتقلب. نجيو هنا هذا هو اللي كيتسمى ايه؟ هذا هو اللي كيتسمى ليا le centre de symétrie. ها هي moins 1 ها لو 1 وها الموان 1. موان 1 والان كيتلاقاو في هاد لو بوان هو اللي كيتسمى لي ان سونتر دو سيمتري. اش كيعني ان سونتر دو سيمتري؟ اي حاجه رسمتي هنايا غيترسم المماثل ديالها هنايا، اي حاجه رسمتي هنا غيترسم المماثل ديالها هنا. هذا هو كيتسمى مركز التماثل. دابا كيفاش غنرسم هاد المنحنى؟ راه رسمت المنحنى الاول. هذا رسمنا الغوبير ورسمنا لي دو اسامبتوت ورسمنا لو سونتر دو سيمتري. صافي. دابا غنمشيو ها هو لو طابلو دو كالك فالور. غادي ناخذ دي فالور. منين غناخذهم؟ ها المجال اللي كان عندك ديجا. شنو هو المجال اللي كان عندك؟
من موان لافين جوسكا موان زان، من موان زان جوسكا بلوس انفيني. غناخد شي قيم من موان لافين جوسكا موان زان، شي حاجه قل من موان زان اش غادي تكون موان دو. ها هي داكا موان تروا موان كات. وهادي ياك قبل ما نوصل لموان زان شي حاجه من ورا الموان زان. اشنو عندنا قبل من ورا الموان زان؟ طبعا حنا عندنا لو زيرو ولا موان زان دومي. ها زيرو ها ان ها دو وغاديين. خديت هنا 3 فالور هنا خديت 3 فالور. صافي دابا نعوض. عقلو علاش؟ حيت الدومين هنا كتبو هنايا الدومين راه هو ار بريفي دو موان زان، يعني تاخد الاعداد اللي قل من ناقص واحد الاعداد اللي فوق ناقص واحد. يعني بلا ما دير التماشي باش ما تدوخ نور، خذ 3 فالور 3 فالور ولا 4 باش يكون لك هذاك الشيء كوريكت. صافي يكون افيكاس. نجيو هنا الموان دو. هاد الموان دو غنمشي داير الفوق نعوض بالموان دو. موان دو موان زان سي موان 3. موان دو بلس 1 سي موان زان. موان 3 سيغ موان زان سي 3. غتجي هنايا غادي دير 3. هاي نعوض دابا بموان 3. موان 3 موان زان سي موان 4. موان 3 بلس 1 سي موان 2. موان 4 سيغ موان 2 ناقص يمشي مع ناقص 4 على 2 شحال تعطينا هي سي 2. نحيدو هادشي. نمشي عاوتاني نعوضو بموان 4. موان 4 موان زان سي موان 5. موان 4 بلس 3 سي موان شحال قلنا؟ موان 4 بلس 1 سي موان 3. غتعطينا 5 سور 3. هاهي 5 سور 3. ونحيد دابا هادشي ها هو. نمشي عاوتاني لو زيرو. عوضتي بزيرو زيرو. موان زان سور 1 سي موان زان. غنعوضو ب 1 موان زان سي زيرو. غتعطينا هنا زيرو. غنعوضو ب 2 موان زان سي 1. 2 بلس 1 شحال سي 3 هي 1 تيير. غنجي هنا ونديرو 1 تيير. انا لقيت لي فالور. دابا غادي نمشي وندير بقيمه بقيمه. يلاه حاولوا تركزوا معايا. موان 2 3. ركزوا معايا فيكم. موان 2 3. موان 2 3 شنو غادي تعطيني؟ نقلبوا على موان 2 اب 6. ها موان 2 كنمشي شويه باش تفهموا. ها موان 2 فين كاينه؟ ولكن 3 فين كاينه؟ ها لو 1 لو 2 لو 3. يعني غنجيو هنايا ها موان 2 ها 3 يتلاقاو في هاد لو بوان. دابا نحيد هادشي هذا ها هو كيتلاقاو في هاد لو بوان هذا مزيان، حيت الا كثرت هادشي هذا غتبقاو غدوخو في الرسم. ها موان 2 ها شحال قلنا؟ ها لو 1 ياك شحال قلنا؟ ها لو 2. حنا شحال بغينا؟ قلنا موان 2 3. ها لو 1 ها لو 2 ها لو 3 ها هي لو بوان مزيان. موان 3 2 نقلبو على موان 3. ها موان 3 فين هي 2 موان 3 نقلبو على لو 2. ها لو 1 ها لو 2 غتجيو لهكا. ها موان 3 2 ها دوزيام بوان. حيدو دابا هادشي هذا هاو تبعو مزيان. شحال بوان دابا لقينا؟ جوج. نمشيو عاوتاني موان 4 داكوغ. موان 4 وعندي 5 سور 3. موان 4 فين هي؟ ها موان 4 5 سور 3 الا قسمتي 5 على 3 غتعطيك هي 1 شي حاجه داكوغ. حنا نديرو هكا موان 4 1 هنايا يعني غتكون قل منها. حنا كنديرو داكشي باش تفهمو. دونك هاي وغادا بحال هكا غادي كيقرب غادي كيقرب. دونك شوف هاد الشويه هذا شوف هاد الشويه هذا ها هو غادي كيقرب داكوغ. هاد الاول وهذا غادي كيقرب من هاد الجهه هادي. هاي هذا هو السي دو اف. هذا الاول البرونش الاول مزيان يعني هو كيقرب من الجهه كيقرب من الجهه. دابا بغينا التماثل دير هنا تقدر تاخذ هاد النقط دير المماثله ديالو. ما بغيناش كنقلبوا على هاد لي بوين عاوتاني نمشيو زيرو. فين هي زيرو؟ ها زيرو. لو بوين الاخر شحال؟ موان زان. زيرو موان زان. ها موان زان زيرو بالنسبه لابسيس ولوردوني سي موان زان. ها النقطه الاولى. غنمشيو النقطه الثانيه واحد زيرو. فين هي واحد؟ ها الواحد زيرو يعني هنايا في هاد الجهه هادي. غنمشيو ل 2 ان تيير. فين هي 2؟ ها 2 الان تيير فين كاينه؟ تقريبا هنا ها هي. دونك غيجي بحال هكذا غادي كيقرب بحال هكذا. ركزوا مزيان ها هو ركزوا عافاكم. ها هو المنحنى. دونك هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون اف او التماثل. الى لاحظتوا هذا كيتسمى ليه دابا كامل كيتسمى ان هيبربول. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. الا كاين شي سؤال ان شاء الله في لي كومونتير قولوها ليا ولا في الواتساب ونتناقشوا. اي سؤال مرحبا. السلام عليكم.